دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف ما تشوفوا معايا الوصفه ديال اليوم دي كوكيز فوري على كريم دو سيترون غزالين، تيجيو مقرمشين وطري مويلو من الداخل، ولا كريم اللي درنا فيهم غزاله. دونك وصفه جديده على القناه ان شاء الله. نتمنى انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخير، نتلاقاو باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. وصفه ديال كريمه الليمون اللي عندنا فيها 4 ديال المكونات: كاس ديال الحامض معصور قياس 3 ديال الحامضات، عندنا كاس ديال السكر، 3 ديال البيضات و80 غرام ديال الزبده. في واحد الاناء نضيفوا البيض، 3 ديال البيضات يكونوا كبار، مع كاس ديال السكر وكاس ديال الحامض. نخلط الكل حتى ينسجموا العناصر مزيان. ناخذ اون كاسرول ونصبوا فيها الخليط، نحطوا الكريمه فوق النار تكون مجهده، ومع التحريك بقاو تنحركوا وما نحبسوش من التحرك باش الكريمه تنسجم مزيان وما تلصقش. هاد الكريمه هذه نستعملوها اليوم في البسكويت، في لي كوكيز او سيترون. يمكن لكم ايضا تستعملوها في بزاف ديال الوصفات، يعني كريمه بالحامض. تقريبا 5 دقائق ديال الوقت كتكون الكريمه ديالنا جاهزه. كيف ما تشوفوا معايا دابا ابين 2 مينوت، 2 دقائق اللي فاتت وانا تنحرك راه بدات كتعقد. نكملوا في التحراك، دائما النار تكون مجهده. تنحصلوا على هذا القوام وتنطفيو. نستمروا في التحريك ديال الكريمه باش تزول هذيك السخونيه، ما تبقاش سخونه بزاف. ونضيفوا الكميه ديال الزبده 80 غرام، ونحركوا مزيان حتى ينسجموا العناصر. نصبوا الكريمات ديالنا في واحد الاناء، نغطيوه ببابي سولوفان ونخليوها حتى تبرد، وندوزو نشوفوا الوصفه ديال لي كوكيز بالحامض. المكونات اللي راح نحتاجو لها باش نصيبوا لي بسكويت ديالنا: عندنا كاس ونص ديال السكر، ساشي ديال الفاني، واحد البيضه. غادي نسمو لي كوكيز بقشور ديال الحامض، وانا ضفت اختياري يعني شويه عريشات ديال النعناع. خديت 4 ديال الوريقات ديال النعناع ودقيتهم شويه. عندي ايضا 150 غرام ديال الزبده، معلقه صغيره يعني ما عمراش بزاف ديال الخميره والدقيق. دائما ملي نبغيو نخدموا دي بسكوي ولا دي سابلي ضروري من ان الزبده تكون درجه حراره المطبخ. نضيف السكر كاس ونص، والمنسمات اللي درنا شويه ديال لافاني، قشور ديال حامضه وحده، ونسمو ايضا شويه ديال النعناع اختياري. بلو فوي امان اولا بلو باتار الكتريك غادي نخدم الزبده مع السكر مع المنسمات حتى ينسجموا مزيان. نضيف البيض، ونضيف الدقيق مع معلقه صغيره ديال الخميره ما عمراش، شويه بشويه وانا تنحرك.
ضفت الكميه كامله اللي عندي ديال الدقيق 300 غرام. ونشوفوا القوام اللي حصلنا عليه ديال لاباط. بات خفيفه ولكن او ميم طون خابطه في راسها. لا تكستور ديال كريمه الحامض بعد ما بردات، نقرب لكم شويه باش تشوفوا. كتجي غزاله، كنت قلت لكم كنا نستعملوها في بزاف ديال الوصفات باش نخففوا كريمه الحامض ديالنا ويجينا يعني يجينا لي كوكيز ديالنا في لا تكستور ديال الكريمه اللي غادي تكون داخل ديال الكوكيز تكون مزيانه. دونك هنا ضفت كميه من كريمه الحامض وكميه من جو كريمي وغادي نخلطهم مع بعضهم. شوفوا معايا القوام ديال الكريمه ديالنا كيف صبح غزال. الكميه المتبقيه ديال كريمه الحامض يعني نقدروا نستعملوها بزاف ديال الاستعمالات. نقدروا نديروا بها دي ميني تارتليت سيترون، نقدروا نعمروا بها لي دونات لي بيني، نستعملوها في لي كريب. قلت لكم خدينا نفس الكميه ديال كريمه الحامض مع نفس الكميه ديال الجبن كريمي. هنا خديت انا غير 150 غرام 150 غرام. غادي نديرهم في اون بوش صندوي. نخدم الكريمه ديالي بهذا الشكل هذا كيبقى باش يسهل عليا نزها من بعد. غادي نحطهم المجمد حتى يبردوا مزيان. عاد نشكلوا لي كوكيز ونديروا وسط منهم كريمه الحامض. هكا كتخلي كريمه الحامض يعني ان وسط الكوكيز كتجي كريموز والقوام ديالها احسن. الا بغينا الحشو ديالنا يجينا شويه عاقد يعني ماشي كريمي، يجي الكوكيز بالحامض ولكن عاقد، كنديروا لاباط ديال اللوز بلاصه جبن كريمي. تكون عندنا اون بات شويه عاقده وفاش كطيب كتعقد اكثر تيكون عندنا حشو ديال الكوكيز حتى هو زوين. اليوم خدمنا يعني كوكيز سيترون كور كولون. نشكلوا دي بول. لاباط عندنا خليناها ارتاحت، كتقصى حتى شويش مع البروده ديال الثلاجه كمسا كيسهل علينا اننا نخدموها. وتنخليهم بما نكمل العجينه ديالي كامله باش نعمروهم كريمه الحامض. من بعد ما خليت الكريمه حتى جمدات مزيان في الكونجيلاتور، ناخذ اون بول دو كوكيز ندير في وسطها الكريمه ونسد. نعاود نقاد لابول ديالي مزيان ونبسطها شويه بهذا الشكل ونحطها في الطاوه ونكمل لي بول اللي عندي كاملين. صيبت لي كوكيز ديالي دو طاي موين يعني درت حجم متوسط. هاد الوصفه ايضا يمكن لكم تستخدموها في لو بلاطو تاع لي بتي فور ديالكم، ديروهم صغر من هكايا وديروها بنفس الطريقه
وتحطوهم في الاعياد ولا في مناسبات مع لو بلاطو ديال لي بتي فور. كما كتشوفوا هي طريقه سهله، فيها جوج مراحل: التسياب ديال لاباط والتسياب ديال كريبات الحامض. شكلت لي كوكيز ديالي كاملين على هذا الشكل، تقريبا خرجوا لي 3 ديال الطاوات في هذا القياس. غادي نحطهم في الثلاجه يبردوا لمده ديال 20 دقيقه، وغادي ندخلهم يطيبوا في الفرن على درجه حراره متوسطه. انا عندي الفلفله تشعل فوق لتحت، وتندير 160، وتنخليهم حتى كيتحمروا من جميع الجوانب وتنخرجوهم وبصحه والراحه. الريزولطا ديال لي كوكيز اللي صيبنا مع بعضنا، لي كوكيز فوري على كريم دو سيترون. نتيجة رائعة، أكثر من رائعة. حليتهم لكم لداخل باش تشوفوهم. كيجو مقرمشين دي فغي كوكيز. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم حبيباتي. ما تنسونيش في اللايك وفي التعليق، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه قادمه.